هنا صوت المنتدى. صوت المنتدى بث إذاعي يأتيكم يومي الأربعاء والسبت من كل أسبوع، ومن الساعة 8 إلى 9 مساء أيام الأربعاء، ومن 9 إلى 10 مساء أيام السبت بتوقيت إريتريا. صوت المنتدى على الموجة القصيرة 15245 كيلو هرتز أو 19 متر باند، وعلى مدى 24 ساعة على القمر الصناعي النايلسات على 8 درجات غرباً، وعلى تردد 11678 بالاستقطاب الرأسي. صوت المنتدى إعلام مستقل وحوار وطني بناء. صوت المنتدى. المستمعون الأكارم، مساء الخير وأهلا ومرحبا بكم في صوت المنتدى. أنا أمل علي أحييكم في مساء هذا اليوم السبت 4 أكتوبر. مستمعي الأكارم، واليوم هو أول أيام عيد الأضحى المبارك، وبهذه المناسبة أتقدم لكم باسمي وباسم أسرة المنتدى بأطيب الأمنيات وتبريكات العيد، ونتمنى أن يكون عيدا يحمل بشائر الفرح والانفراج على أبناء شعبنا في الداخل والخارج. أما فقرات برامجنا لهذا اليوم فستأتيكم على النحو التالي: نتابع نشرة للأخبار، يلي بعد ذلك إعادة لبرنامج محطات الذي يقدمه لنا الأستاذ أحمد القيسي. تستمعون بعد ذلك إلى قراءة من وحي زيارة وفد أممي إلى أسمرة قدمها لنا الزميل صلاح الزين، ومن ثم نختم برسالة إلى قوات الدفاع الإريترية بلغة التيغرايد. أعزائي المستمعون، نتمنى أن تبقوا معنا، وكل عام وأنتم بألف خير. بهالعيد بدي أقدم هدية، لا ذهب لا ورود جورية. بهالعيد بدي أقدم هدية، لا ذهب لا ورود جورية. طالع بالي ضم زهرة وقلب وقدمن للعيد عيدي يا عيد يا طالل مع الألحان، بالخير بالزهور الهنا حليان يا عيد يا عيد يا طالل مع الألحان، بالخير بالزهور الهنا حليان عالناس كل الناس وين ما كان، تشرق سعادة وشمس والضوية، وبيوتنا اللي مشرعة للعيد، وبيوتنا اللي مشرعة للعيد، فيها الألف كل يوم التزيد، فيها الألف كل يوم التزيد، تنعاد ومواسم الخير تعيد، تنعاد ومواسم الخير تعيد، عبلادنا بألف غنية. بهالعيد بدي أقدم هدية، لا ذهب لا ورود جورية،
طالع بالي ضم زهرة وقلب وقدمن للعيد. صوت المنتدى. في نشرتنا لهذا المساء، تدهور أحوال المعتقلين في السجون النظام. اعتقال يمان التسفاي من البنك التجاري في أسمرة، وإريتريا ضمن قائمة الأسوأ في الحكم الرشيد. الأخبار بالتفصيل. أوضحت مصادرنا لإذاعة صوت المنتدى من الداخل أن المعتقلين الذين زج بهم النظام في غياهب السجون بسبب معتقداتهم الدينية يعانون من تدهور حالتهم الصحية نتيجة لمكوثهم دون حركة في زنازين انفرادية ضيقة عديمة التهوية لمدد تراوحت بين 10 إلى 15 عاما، وذلك دون أي محاكمة قانونية، وخاصة في سجن كرشلي سيء الصيت. وأكد أحد المعتقلين الذين قضى ما يقارب على 15 عاما في السجن وتمكن يوم 24 من سبتمبر الماضي الهرب من البلاد والوصول إلى مكان آمن، أكد لمصادر إذاعة المنتدى أن اعتقاله تم بسبب معتقده الديني، وتعرض طوال فترة اعتقاله لتعذيب وحشي أثناء التحقيق وبعده، مما أدى إلى إصابته بشلل نصفي، ونتيجة لتدهور حالته الصحية أفرج عنه بين الحياة والموت، كما أجبر على الإقامة الجبرية في منزله إلى أن تم تهريبه من البلاد بواسطة بعض الناشطين في الداخل. وفي المعلومات التي أدلى بها لمصادرنا، كشف الضحية الذي حبذ عدم ذكر اسمه أن هناك 16 من معتقلي الضمير في سجون أسمرة وعديخلة الذين اعتقلوا بسبب شكوك حول تهربهم من المشاركة في الحرب الإريترية الإثيوبية الأخيرة. تم استدعائهم في الآونة الأخيرة إلى مكتب الأمن القومي بمدينة مصوع تحت حراسة مشددة، واختارهم بحيثيات محاكمة وهمية قضت باعتقالهم لمدد تتراوح بين 22 عاما إلى 27 عاما، وذلك عبر قراءة نصية جاءت من مكتب الرئيس تلاها عليهم المدعوان والدبياني وسلكوف. وفي خبر ذي صلة، كشفت مصادرنا من داخل سجن عدي أبيتو أن المعتقل المشهور شهد يوم 24 من سبتمبر الماضي حالة وفاة لإحدى المعتقلين بسبب التعذيب الشديد الذي تعرض له من المحقق المشهور باسم ميكائيل تسارونا والمعروف بشدة قساوته، وبعد ذلك تم اختار ذويه بانتحاره في محاولة للتستر على أسباب وفاته الحقيقية. وعندما طالب ذووه بالجثة بغرض دفنها وفق الأعراف المتداولة، تعرضوا هم أنفسهم للاعتقال لساعات طويلة، وتم تهديدهم وترعيبهم إذا توفوه بأي حرف. وأوضحت مصادرنا في سياق تحذيرها للمدعو ميكائيل تسارونا أنه من الطبيعي في غياب جهات تحقيق مسؤولة ودولة القانون أن تقذف التهم ضد الصغار فينالهم العقاب بتهمة التقصير عن أداء الواجب وتنفيذ المهام على وجه أكمل، كما حدث مع المدعوين جون وإدريس اللذين ظلا لفترات طويلة الأداة القمعية للنظام، ولكن أصبح كحطب الأفران حتى ينجو السياسي المتسبب الحقيقي في هذه الكارثة الإنسانية. يحرم السجناء في بلادنا من حقوق كثيرة، تبدأ من حقهم في التمتع بمعاملة إنسانية داخل المعتقلات وفي الاتصال بذويهم ومحاميهم، ومن حقهم بالتمتع بمحاكمة عادلة أمام قضاة مستقلين، وفي حقهم في الاستئناف. إن ما يجري في هذه السجون يتناقض تماما مع كافة النصوص والمواثيق الدولية الخاصة بحقوق الإنسان والقسم الخاص بمعاملة السجناء والمعتقلين. ذكر موقع عدوليس الإلكتروني أن يمان التسفاي الموظف الأسبق في المصرف التجاري الإثيوبي والذي التحق بالجبهة الشعبية لتحرير إريتريا بعد أن تمكن من تهريب أموال طائلة مستغلا موقعه، تم تعيينه في الجهاز المالي للجبهة الشعبية، ثم من كبار المدراء الماليين بعد التحرير، ثم شغل الموقع الأول في المصرف التجاري والعقاري، والذي أقيل منه في وقت سابق دون توضيح الأسباب، علما بأنه كان من المقربين من المسؤول الأول من المال في الحزب الحاكم حاغوس جبرهيوت المعروف بكشا. وتدور أحاديث كثيرة في أوساط المتنفذين في الحزب الحاكم عن تجاوزات مالية وفساد إداري كبير تديره في بطانة الرئيس شخصيات
محددة وتحت حمايته الشخصية، وهذا وقد جرى هذا الاعتقال بعيدا عن الجهات العدلية والشرطية في العاصمة أسمرا. أوضحت الدراسة الاستبيانية الصادرة الاثنين 29 سبتمبر عن مؤشر الحكم الرشيد أن كل من إريتريا والصومال وإفريقيا الوسطى هما الأسوأ على مؤشر الحكم الرشيد في إفريقيا. كما أوضح المؤشر 5 دول إفريقية هي من الأفضل في مجال التنمية والتوظيف، الأمثل للموارد وحقوق الإنسان والديمقراطية، ومنها موريشيوس والرأس الأخضر، بوتسوانا، جنوب إفريقيا والسيشيل. هذا وقد سجلت مصر تراجعا ملحوظا. والجدير بالذكر أن مصطلح الحكم الرشيد أصبح متداولا في أدبيات التنمية الحديثة ليبين ويصف كيفية تصرف مؤسسات الدولة في الشأن العام بهدف تحقيق رفاهية الإنسان وضمان حقوقه في الكرامة والعدالة ودولة القانون. نهاية النشرة. يا رب تزيد خيرك وتعيد عالدنيا كلها أيام العيد. يا رب تزيد خيرك وتعيد عالدنيا كلها أيام العيد. يا رب تزيد خيرك وتعيد عالدنيا كلها أيام العيد. هلت بشاير ما جيت حراير، هلت بشاير ما جيت حراير، والطير الطاير غنى للعيد. يا رب تزيد خيرك وتعيد عالدنيا كلها أيام العيد. محطات مع أحمد القيسي. محطات برنامج يقف على أهم الأحداث التاريخية والآنية. موضوعنا لهذا اليوم هو عن الشعبية والحزب وصناعة الدكتاتور. برزت في الآونة الأخيرة ظاهرة في منتهى الغرابة قليلا، وهو الحديث عن الحزب السري الذي كان يقود الجبهة الشعبية ودوره في التحول. وحاليا هناك إحدى الكتب التي تتناول هذا الحزب ألفه أحد كوادر الجبهة الشعبية، وشخصيا لم أقرأ الكتاب ولست مهتما به كثيرا، لأن لدي قناعة شبه تامة بأنه يستحيل أن يتناول أي شخص كان تاريخ هذا الحزب بشمولية مطلقة باستثناء قيادته التاريخية، أي المؤسسين والذين أعلنوا وفاته. وذلك لسبب بسيط جدا، هي الحالة السرية والكتمان التي طغت على هذا الحزب، بحيث أن أي كادر على أي مستوى لا يمكن أن يلم بكل شيء إلا على مستوى المحيط الذي يعمل فيه. أما ما ينقل من هنا وهناك فهي تبقى في إطار معلومات متضاربة تحمل من الإشاعات أكثر من الحقائق. وللأمانة التاريخية فإن هذا الحزب لعب دورا محوريا ومركزيا في بلورة واقع كان قادرا على خلق قوة قادرة على مواجهة العدو الإثيوبي، وفي مرحلة دقيقة من عمر الثورة، وفي الحفاظ على توازن القوى المؤسسة للجبهة الشعبية لتحرير إريتريا. والسؤال المركزي في رأيي والمهم، إن كنا نريد تلمس الحقيقة يجب أن نبدأ من ما هي الجبهة الشعبية وليس ما هو هذا الحزب السري.
إن الإجابة على هذا السؤال المركزي قد يقود إلى شيء ما من الحقيقة الضائعة. فالجبهة الشعبية أو قوات التحرير الشعبية هي عبارة عن تحالف بين أبناء المرتفعات التجرينية وأبناء البحر الأحمر مع خليط من أبناء الساهو والعفر، وكلا القوتين انفصلتا عن جبهة التحرير الإريترية لأسباب لا حصر لها. فالأخوة التجرينية تعرضوا على نوع من التصفية وعدم الثقة من قبل القوى التي كانت مهيمنة على جبهة التحرير حينها. أما أبناء البحر الأحمر فقد تعرضوا إلى الاعتقال والإقصاء، ولو إن حقيقة الأمر إن القيادة العامة لجبهة التحرير الإريترية كانت تستهدف بالدرجة الأولى المرحوم عثمان صالح سبة الذي كان المهيمن على العمل السياسي في الخارج والإمكانيات التي تأتي عبرها المال والسلاح. أما الشخص الآخر فهو الأخ محمد علي عمر، وهو القائد الميداني وذو التأثير الفاعل على أبناء الشرق. هاتين القوتين هما العصب والعمود الفقري لما يسمى أو ما سمي الجبهة الشعبية لتحرير إريتريا. وبين هاتين القوتين كانت هناك مجموعات تعد بالأصابع تتطلع إلى توحيد الأداة الثورية من خلال تبني نظرية سياسية ثورية وتسعى إلى القضاء على الجميع. وقد لعب الأخ محمد علي عمر دورا رائدا في إفساح المجال لهؤلاء العناصر كي يكون لهم دورا فاعلا في إطار التجمع الذي كان تحت سيطرته. ومن الوهلة الأولى بدأت هذه المجموعات في تأكيد وجودها عبر تأسيس مدرسة الكادر، وبدأت في تأطير الشباب الحاصل على مستوى معين من التعليم أو الآخرين الذين يجدون فيهم ميلا أو استعدادا لقبول التوجهات الوطنية واليسارية. أما الجانب الآخر أي تجمع أبناء التجرينية فقد كان لغزا محيرا لا يعرف عنه إلا شخص واحد، وهو الحلقة في الاتصال الرئيس إسياس أفورقي. وقد لعبت العلاقات الخاصة بين إسياس ورمضان محمد نور دورا كبيرا في التقارب بين الجانبين. ومع تراكم العقد التي مروا بها في تجربتهم في جبهة التحرير الإريترية فقد كانت علاقة الجانبين فيها من النفور أكثر مما يمكن أن يتفقوا عليه. فجانب أبناء البحر الأحمر وبالذات القوى الديمقراطية الصغيرة التي بدأ أن يكون لها شأن كانت ترى في هذا التحالف وجدبه عامل قوة وردع لجبهة التحرير الإريترية وأرضية لتوسيع قاعدة القوى الديمقراطية، بينما القوى الأخرى الجانب الثاني التجرينية كانت مهووسة في بناء قوتها الذاتية. ومدخلها لبناء هذه القوى هو الجانب الآخر والمدعوم من قبل عثمان صالح سبة، والذي بيده المال وبيده السلاح. ضمن هذا المناخ تأسس الحزب الثوري. لم يكن أي تمثيل للجانب الثاني باستثناء إسياس. أما وجود شخصين من أبناء التجرينية وهما الأخ مسمن حبس والأخ الشهيد معشم باي في عملية التأسيس، فهذا يعود أنهم محسوبون على الجانب الأول، إذ كان كلا الشخصين أعضاء قيادة قوات التحرير الشعبية. في التأسيس كانت هناك نقاط مهمة. أولا، المرور بمرحلة لمد الثقة بين الجانبين من خلال الكوادر. ثانيا، القيام بتوفير سلاح وذخيرة للجانب الثاني. ثالثا، أن تكون قيادة الحزب المنبثقة في هذا الاجتماع
هي التي توجه كلا الجانبين، وهكذا كان. إلا أن مسألة اللقاء بالكوادر فقد تعنت أسياس حول لقاء كوادر الجانبين، بين قوسين للأهمية. بعدها بزمن طويل بررها الشهيد إبراهيم عافا في نقاش معي بأننا لم نكن نعرف معاناة الرجل مع جماعته، والواقع أنني لم أقتنع بهذه الإجابة وحتى هذه اللحظة. أما موضوع السلاح فقد كان يتوقف على مدى التقارب، وإلا فلا سلاح. وهكذا مات نصف الحزب، خاصة بعد أن غادرت القيادات التجرينية في الجانب الأول إلى الجانب الثاني، وساءت العلاقات بين الجانبين. في الأفق كانت هناك نذور تغيرات جذرية على المشهد السياسي كله. أولا، استعداد جبهة التحرير لعقد مؤتمرها الوطني، والذي قد يتخذ قرارات تصفية لقوات التحرير الشعبية إذا امتنعت عن الانخراط في التنظيم الأم. ثانيا، تنامي قوة الجانب الثاني التجرينية، إذ بدأت أعداد ضخمة بالالتحاق بهذه القوة. ثالثا، بوادر أزمة سياسية بدأت تتبلور في إثيوبيا. وهكذا استمرت القطيعة، ولكن الجانب الأول استمر بصورة حثيثة وبقيادة هؤلاء أصحاب فكرة الحزب الثوري، وعلى رأسهم المناضل الشهيد أبو بكر محمد حسن، لجمع شمل الشتات ضمن رؤية جديدة. فجرت محاولات لمد الجسور مع تجمع آخر من أبناء الساحل، كانت يوما ما قوة مؤسسة لقوات التحرير الشعبية، وعرفت بجماعة أبو طيارة، وتم ضمها عبر مؤتمر، كما تم التخلص من الوجوه التقليدية في القيادة. واصل هذا الطريق العمل بروح الحزب، ولكن دون حزب. أما الجانب الثاني فعقد مؤتمره وانتخب قيادة جديدة، وبدأ خطوته الثانية بتجاوز حلفائه والذهاب إلى بيروت للقاء بعثمان السبه، بينما الطرف الآخر حمل مقررات مؤتمره بتحجيم الجهاز السياسي وسافر أيضا إلى بيروت. وهكذا، ومن المفارقات التاريخية ومن سخريات القدر، أصبح مؤسسي الحزب في حضرة المرحوم عثمان صالح سبه. أما منطلقات الحزب ومشروعه السياسي فقد وضع في الثلاجة. وهنا يجب أن ننبه أن هذا الحزب هو وليد الحاجة لمعالجات الأزمات، وليس قناعة تمتع بها المؤسسون الأوائل. في بيروت توصل المجتمعون إلى ثقة أن يعملوا على توحيد الجانبين. أيضا، ومن سخريات القدر، إن الجهة الأكثر إلحاحا للوحدة كانت الجهاز السياسي للأخ عثمان السبه، وقد يكون مرد ذلك هو الاستشعار المبكر من الحرب التي تعدها قيادة جبهة التحرير الإريترية. لم يمر وقت طويلا حتى اندلعت الحرب الأهلية، وقد كانت استراتيجية جبهة التحرير الإريترية تقوم على تصفية الجانب الأول في البداية، ثم معالجة قضية الجانب الثاني. مع اشتداد عملية القتال انخرط الجانب الثاني إلى الجانب الأول، وأصبح الاحتكاك بينهما مباشرا، وأصبحت القضية مسألة وجود، نكون أو لا نكون. ولذا فإن السبب الأول والرئيسي في توحيد كلا الجانبين يعود الفضل فيه إلى جبهة التحرير الإريترية وحربها الأهلية. واستمرت المعارك حتى معركة درق السودان، والتي كانت فاصلة باستحالة التصفية. وصادف أن دخلت قوات التحرير الشعبية معارك مع جيش العدو الإثيوبي في الساحل، ولمدة 16 يوما
اضطرت فيها قوات العدو على الانسحاب. هنا تأكد بروز قوى لا يستهان بها، قوامها الأساسي من الناحية العددية أبناء المرتفعات التكريمية، وتم دمج القوات واختيرت قيادة واحدة يرأسها إسياس أفورقي. لم يدم استقرار هذا التشكيل طويلا، فقد بدأت تحركات مجموعة من المثقفين من أبناء التكريمية بسحب البساط من القيادة ومن تشكيلة التنظيم، رفضا للقيادة وتحديدا عناصر محددة منها وعلى رأسها إسياس أفورقي. عرفت هذه الحركة بحركة 73 أو حركة المنكع، أي الخفافيش. حركة المنكع هي حركة خاصة بأبناء قومية التكريمية، ولا علاقة لها من قريب أو بعيد بالتجمعات العرقية الأخرى، ويعود السبب حقيقة أنها كانت تعبيرا عن مدى تطور الوعي وتطور البنية الاجتماعية لقومية التكريمية. وهكذا أصبحت الحركة معبرة عن الفئات الأكثر تقدما وتطورا من المثقفين والطلاب. أما المناوئين لها من أبناء التكريمية فكانوا تشكيلة مختلفة، معظمهم الأكثر تخلفا وقلة في الوعي، ذات الأصول الفلاحية أو من هم على شاكلتها. المشكلة والقضية المحزنة في هؤلاء والتي أدت إلى نهاية دراماتيكية لحركتهم أنهم قفلوا الواقع وحقائقه والتجربة وإشكالياتها، وإهمالهم إلى العنصر المسلم المكون معهم لهذا التنظيم، إذ كان حكمهم على هؤلاء أنهم ليسوا أفضل من المكون المتخلف للتكريمية. وهكذا ودون وعي منهم توسعت الجبهة المناوئة لهم، وحينها أدرك البعض منهم المنزلق الذي سقطوا فيه، فبدأوا بتحالف مناطقي على أساس أن معظمهم من أبناء أكليكوزاي. ونتيجة لذلك انسحب البعض من أبناء حماسين من المثقفين منهم، وهنا يكمن ذكاء إسياس أفورقي، فهو اعتمد منذ البداية على العناصر الإسلامية، وتحديدا تلك التي كونت معه الحزب الطليعي يوما ما، والتي خذلها يوما ما أيضا، وأظهر نفسه وسوقها على أساس أنه ضد الكل، ضد حركة المنكع من ناحية وضد المناوئين لها، لأنهم جميعا أما خطرا على الحركة الوطنية أو عناصر مناطقية دينية متعصبة. وهكذا ميز السيد إسياس نفسه عن الكل، وجد من المتعاطفين الكثير ولا سيما الجانب الأول كله، فهو الشيطان الذي يعرفونه ولا يجب المراهنة حتى على الملائكة. وهكذا فشلت حركة 73، ولكنها تركت آثارا وندوب امتدت لسنوات طويلة، واستخلصت منها العبر والدروس. أولها وأهمها تأكد بشكل قاطع للمنتصرين أنه لا يمكن قيادة هذا التنظيم، والذي توسعت قاعدته بصورة كبيرة جدا بدءا من عام 1973 كنتيجة لسقوط نظام هايلي سلاسي ومجيء نظام ذات سبقة يسارية، إلا بوحدة الأداة الثورية للقوة الديمقراطية. وكان ذلك إعلانا بإحياء الحزب ودوره. ثانيا، أدت الاضطرابات السياسية وسقوط هايلي سلاسي ومجيء ضباط الجيش ممن يحملون أفكارا ذات سبقة سياسية يسارية إلى اهتزاز الطبقة الإقطاعية المسيحية ذات الولاء الإثيوبي، وإلى جانبها طبقة رجال الدين الكهنوتية، مما أدى إلى انخراط قومية التكريمية بأعداد كبيرة إلى صف الثورة. نستخلص من هذا السرد ولو إنه قصيرا ومقتضب ب3 نقاط أساسية في تاريخ الجبهة الشعبية لتحرير إريتريا، وكيف صنعت طاغيتها وديكتاتوريتها.
هذه الحقائق الثلاث هي اللبنة الأولى والأساس الذي قامت عليه الثلاثية التي صنعت تاريخنا: الجبهة الشعبية لتحرير إريتريا، الحزب الثوري السري، طغيان عنصر التجرينية على التنظيم، صنعت الدكتاتور إسياس أفورقي. الحقيقة الأولى: الحرب الأهلية التي قادتها جبهة التحرير الإريترية هي السبب الأول والأساسي في وحدة الجانب الأول والجانب الثاني المؤسس للجبهة الشعبية، وإلا لأخذت زمنا طويلا. الحقيقة الثانية: حركة 73 المنكع في الشعبية وضبط توازنات القوى داخل الجبهة الشعبية هي الأساس الذي أدى إلى خلق حزب الشعب السري. الحقيقة الثالثة: الانقلاب على هيلي سلاسي ومجيء اتجاه ذات سبقة يسارية واستهداف الإقطاعية التجرينية أدى إلى نزوح أبناء التجرينية إلى الثورة وتحديدا إلى الجبهة الشعبية، كما ساعدت الحملة التي قادتها جبهة التحرير ومجموعة سبي ضد الشعبية إلى عزوف المسلمين من الانخراط فيها، مما جعل الشعبية هي المستقطب الأول للتجرينية. هذه الثلاثية هي اللبنة الأولى التي صنعت الطاقية، أما ما عداها فهي تفاصيل قاموا بها حملة المباخر والانتهازيين والمنافقين حتى ساعة كتابة هذا البرنامج. لكم التحية وإلى اللقاء في حلقة قادمة. أحمد القيسي. محطات مع أحمد القيسي. محطات برنامج يقف على أهم الأحداث التاريخية والآنية. من تولدكو شننكو إلا سركو قبل من ركبكو تحطمكو إلا سركو ومن نبركو كبركو شاملو إذن أتلت مزن دول سقما من دموت التنتن إلا سرقو إلا سرقو عقلتكو أخيار اتمغزن رؤوي هلا يتربطو من إلا سرقو إلا سرقو كم شباب بضايق الغرب وبايق الحزن يمتاك قوما تنشب زمن دحرتها كبيق العمار لبدبن يبعدو كدن انقلبنا وما نهدادا صروا حبن سرقوكم سميت الشهد إقلال زمنا ندال درب ندال واد ماشي ثمنا تنقلبوا وريزة دوم إيمانا قلت ننسرق مطور كلهم سننا عور وتحلل السيوف زي ما يدنا حمز عسر ورار لمقنا الإكيدة لقما بدير ما عيمودا يحق مواقصنا زايد الطالق ليها زي ما عدم كله بآمنا. صوت المنتدى. الطغمة الحاكمة في أسمرة وعلاقتها مع المنظمات الأممية. قراءة من وحي زيارة وفد أممي إلى أسمرة. عند تناولنا في قراءات سابقة ركون الطغمة الحاكمة لسياسات تغيير الجلد والإبقاء على المحتوى القديم في آنية جديدة، ارتكزنا على حزمة من الحقائق والوقائع التي تدعم تفسيرنا،
منها ما يحاول مخططي ما يعرف بالعمل السياسي والدبلوماسي للنظام الإريتري تمريره في هذه الأيام، والظهور بمظهر الحرص على حقوق الإنسان ومد أيدي التعاون مع المنظمات الأممية، بعد أن تمادى في هدم جسور التعامل لحد وصل إلى طرد منظمات دولية وإغلاق مكاتبها وتحويل ممتلكاتها إلى غنائم واعتبارها جزءا من حقوقه بعد المواجهة الواضحة والصريحة والظافرة كما كان يوهم نفسه ومن هم خلفه. الآن تحولت العصابة الحاكمة وأصبحت هي من تقدم الدعوات، ومعظمها لا يلبى، وعند التلبية تتم بواسطة موظفي الصف الثالث في المنظمة الأممية، مثل ما حدث في يومي 14 و15 من أغسطس الماضي، حيث حضرت السفيرة إيانا سوزوكي نائبة مسؤول الشأن الإفريقي بالأمم المتحدة، والسفيرة ليمانا سانكا من مكتب الشؤون السياسية الخاص بالأمم المتحدة، حيث جاء حضورهن واضح الأهداف، ووضعن رؤى الأمم المتحدة المتمثلة في إطلاق الحريات وإغلاق السجون ووقف العسف وبسط الأمن وإتاحة حق التعبير والانتقال والعمل والاعتقاد ووقف دعم بؤر الإرهاب والاستناد للتحكيم الدولي عند حل النزاعات مع دول الجوار، وغيرها من النقاط التي كانت في الأصل سبب خلافات النظام الإريتري مع المجتمع الدولي. كل ذلك متوقع من ممثلي المنظمة الأممية، لكن غير المتوقع هو الاستجابة المبطنة ومحاولة الإشارة إلى أن كل ذلك سيتم من خلال تمرحل يضمن التوازن ويمنع الانفلات. هذا الموقف الجديد لنظام أسمرة يثير الاستغراب ويطرح أسئلة كثيرة، أهمها أين هو المتغير في موقف النظام الإريتري؟ ذلك الموقف الذي كان ولم يزل يتشدق بأن الديمقراطية ليست المناخ الأمثل للشعب الإريتري، وإن وجدت فليكن ذلك بعد مراحل تبدأ بالجبهة الجامعة التي تمثل كل الفئات الوطنية، أي أنهم يريدون أن تتم الديمقراطية إن وجدت داخل الجبهة الشعبية للديمقراطية والعدالة، وأي اتجاه آخر هو بوضوح ليس وطني، وعليه أن يبحث عن كوكب آخر يحقق فيه أحلامه. قطعا ليس حرص الأمم المتحدة على فتح مكاتبها واستئناف برامجها في إريتريا نابع من أنها تريد أن توفر مخصصات باهظة لموظفيها كما اتهمها أفورقي في خطاب سابق، وإن كانت تلك مطالبها أثناء تحدث وفدها عن واقع عمل ما تبقى من منظمات تابعة للأمم المتحدة ولمنظمات دولية أخرى، وعن المعاناة الشديدة التي يكابدها موظفي تلك المنظمات في إريتريا. ببعض التفصيل نتحدث هنا عن المنظمات الدولية العاملة في إريتريا، وهي هيئة الصليب الأحمر الدولية، وبرنامج الأمم المتحدة للتنمية، وصندوق الأمم المتحدة لرعاية الطفولة، ومنظمة الصحة العالمية، ولجنة حقوق الإنسان التابعة للأمم المتحدة، ومنظمة الأغذية والزراعة التابعة للأمم المتحدة. هذه المنظمات الست هي كل ما تبقى من منظمات دولية في إريتريا، وتعمل وفق شروط معينة موضوعة من قبل المفوضية الخاصة بمراقبة عمل المنظمات، حيث تقوم المنظمة المعينة بتقديم طلبها المسبق للعمل في مجال ما، وتتم الدراسات الأولية بإشراف إريتري حكومي وبتدخل في وضع البيانات في بعض الأحيان، ثم ترفع التصورات، وبعد إجازتها ومجيء التمويل يصرف أيضا بواسطة المنظمة الأممية لكن برقابة محلية، وفي بعض الأحوال تسلم الميزانية لجهة إريترية لتقوم هي مباشرة بالصرف. وكان هذا سبب في دخول تلك المنظمات في خلافات مع الجهات الإريترية، مما أدى إلى وقف أو تجميد بعض البرامج الخدمية في مجالات الصحة والتعليم وتوفير المياه. كما كانت ولم تزل معظم الخلافات بين الحكومة الإريترية وممثلي المنظمات الدولية متعلقة بسعر الصرف للعملات الأجنبية ولتقديرات كلفة المشروعات، وحول مخصصات موظفي المنظمات ورواتب العمال المنفذين. وفي معظم الأحيان تفرض الحكومة الإريترية على المنظمات
أن تدفع للموظفين والعمال المحليين وفق الكادر الوظيفي المحلي. لذا فالطاقم المحلي الإريتري يعاني الكثير، ليس في الناحية المادية فقط، حيث يجبر معظم العاملين في المنظمات الأجنبية والشركات والسفارات على الإدلاء بمعلومات عن أماكن عملهم ونشاطاتها وبياناتها والمتعاملين معها وما إلى ذلك من تفاصيل تصل للجهات المعنية بشكل راتب. بسبب الخلافات المذكورة والتي ربما تكون ذريعة ركنت إليها العصابة للتملص من واجباتها تجاه الشعب الإريتري في الداخل والمهجر، ومماطلتها في تنفيذ مشروعات العودة الطوعية منذ مطلع التسعينيات. وكانت النتيجة أن المنظمات الدولية التي لديها صلات عمل وفق الاختصاص وحسب توقيع إريتريا على الاتفاقيات الخاصة بها قلصت وجودها، والبعض منها اكتفى بزيارات عمل في بعض الأحيان. فمكتب المفوض السامي للأمم المتحدة للاجئين UNHCR مثلا لديه عدد قليل جدا من الموظفين لمتابعة أوضاع اللاجئين الصوماليين والإثيوبيين وبعض السودانيين الذين استخرجت لهم بطاقات إقامة على سبيل المجاملة لحكومة الخرطوم، مع احتفاظهم بحقهم كلاجئين سياسيين يقابلون مندوبي الأمم المتحدة بشكل دوري ويدفع لهم مستحقاتهم الشهرية، كما تبذل جهود لإعادة توطين ما تبقى منهم في بلدان أخرى. رغم واقع المجاعة غير المعلنة، تعمدت حكومة أفورقي أن تختلق خلافات مع برنامج الأغذية العالمي للأمم المتحدة، بدأت بسبب قلة حجم الدعم المقدم حسب ادعاء الجانب الإريتري، والآن تمرر أنشطة برنامج الأغذية المحدودة جدا عبر منظمة الأغذية والزراعة التابعة للأمم المتحدة FAO. هذا هو الحال أيضا مع منظمة الأمم المتحدة للتربية والعلم والثقافة التي كانت تقدم منح ومساعدات في مجالات التعليم والثقافة، توقفت الآن وتعمل في قطاع الاهتمام بالأطفال فقط عبر صندوق الأمم المتحدة لرعاية الطفولة، مما أثر كثيرا على مشروعات التعليم العالي. منظمات أخرى كان يجب أن تطور العلاقات معها مثل منظمة السياحة العالمية لديها تحفظاتها على التعقيدات المصاحبة لحصول السواح على تأشيرات الدخول لإريتريا، وهو ما سعت للفت نظر السلطات الإريترية إليه في كثير من الملتقيات الخاصة بتطوير السياحة في إريتريا. ولاتحاد الاتصالات الدولي ITU أيضا تحفظاته حول انتهاك الخصوصية والتنصت على الاتصالات وتقييد مدى الاتصالات وسرعتها. تم طرح كل ذلك علنا في الملتقيات الخاصة بالاتصالات التي عقدتها إريتريا، ثم لم تواصلها لكثرة ما ورد إليها من انتقادات، مثلها مثل بقية المنظمات المتخصصة لمنظمة العمل الدولية علاقاتها مع الكونفدرالية الوطنية لعمال إريتريا الواجهة الرسمية للعمال. وبدورها أبدت منظمة العمل الدولية تحفظات حول التشغيل غير مدفوع الأجر للعمال وغياب التأهيل المهني وعدد من المشكلات الخاصة بواقع العمل والعمال. المنظمة البحرية الدولية والمنظمة الدولية للطيران المدني لديهما علاقات الاختصاص مع إريتريا، ولهما أيضا انتقاداتهما للأداء والخدمات في الموانئ البحرية والجوية واستخدامات الخطوط الملاحية وغيرها من النواحي الفنية والحقوقية. بالنظر لكل ما تقدم من تفصيل للعلاقات بين الطغمة الحاكمة والمنظمات الدولية في مختلف التخصصات، يصبح الخلل في الذهنية التي تقود الموقف الإريتري لا في المنظمات التي لا تعتمد على المزاج الخاص في التعاطي مع الحكومات والشعوب، وتصبح معايير قياس التغيير محض عملية وليس للوعود الممجوجة مكان. إذن عودة عمل تلك المنظمات مرتبط ومتلازم مع حزمة الحقوق والآفاق التي يجب أن تتاح للمواطن الإريتري، ومرتبطة بالشفافية في الأداء الحكومي، وتمثل مصدات لتداعيات الراهن من السياسات المتمثلة في المجاعة والتجهيل والتصفية والتغييب ومردودات ذلك من هجرة آملة في واقع أفضل برغم المخاطر الشاخصة. عليه لن يكون تغير الموقف الأممي من إريتريا رهين باستقبال أسمرة لوفد أو دعوتها لوفد آخر، وبذا يستحيل تغيير الجلد والاحتفاظ بالمحتوى القديم كما هو. إذن يكمن الحل في تغيير شامل جذري
لن تقوى عليه الذهنية الحاكمة في أسمرة، لأنها شبت على نقيضه وشاخت على ترسيخ ذلك النقيض. إلا سرقو حاجة يكون أخيار مخزن روي هلا تربط ومن إلا سرقو كم شباب فطايق الغرض وبايق الحزن يهيب الداك قوماتهم صبزمن تحرتها كبيق العمار لتبن يبعدوا كدم انقلبنا كمان اهدادا سرقوا حبل شامع أقشون طايت كرم الكباب وحقاي برهد قبيلات ورحناتا وصحاي قلنا بحد رزقه من محاذات وقطاي يتتحمل إكا زمن بادر من دلاي حباب تسرقون احنا تسرقوها وحديها من أبونا الومل قبل الطلاي شوكت مني شبلح نقول شمقلت أتاه وقبال ويرساي سقيت خيرا تقوبا أزيمة دهب قبل سرقوا بالفضاي كاسرقوا التالي عادي حنك ممالي إي حزوتنا هاي نتقالوا دي بحزوتها من أمواري ورسنا بين تبري سرقونا تهلل الحرة مبرقنا وتحلي حبل اقل كواري لا سرقوا ورسنا علامة حطر ووحدتنا سميتها تقويدي كون لقوماتا كلنا برجاماتا مكاني كل لمعيتها محايو لوالدتا كلنا كوناتا صوت المنتدى. ليكاس جيش قوات دفاع إريتريا. حايسام حواد أفراد جيش قوات إريتريا السلفت الدنيا مجاقريت لي تركب أقل عافية كالسلف أقلكم عافية والشغلكم سرقل نتمنأكم سنيتكم تأسنينا وتأشننا وأكيدكم أكيدناتا كما آنف دولة كما انتهت لنبع ديب قروبنا كان حتى دولة الزبط كل قروبنا لما تصنع كم صلحو نحن وانتم كم أورا قروب متيصتكم متيصتناتا اللي منو ندبق قسناتو اللي ليكا أقل سكب لحلا أقل فزع وهرقوت لحلا أقل حسوسي وقل التلهقيانا لفكر ومن اللي على أقل تاقى لقدر لكن أقل تاقى فرصة لي ركبة هي نسال أقل نقباتو يوم جيش قوات دفاع إريتريا من أباي حقا مدرو وشعبو الدفاعات تنتو ديب عدو وشفرو سبقو بحوية ولا جلال بلوم شفتيت للزمت هلا أنتم من معدي لما تسأباي التعقبو سبقكم يوم بأنتم وسلحكم مسكوبة لهبكم وديكتاتور لتكايد هلا كما كل لدى اللي قوات دفاع حتى دولة لنا يسلف وقيو من ناي خارج أباي العقب كم صلهوما ناي بيئة بقوت كم زلزال وفيدانات دول صادف قدم اندقا اتمنقف شعبو كدم جيش حتى دولة بشعب اندهدقا ودقاما أقل تحكم ببلد حري دستور وطنو ليت أكملت مرح باريتو سبت اللي جيش دولة انبر أقل دستور دولة انديكون أقل قالك بقى تنظيم سياسي تسقع عندنا السي أقل شعبو أقل بقى وجبو حادرة سياسة إريتريا التأكيد درجة بعض حدكم هليت من كل والعل أنتم دلو مثلنا اللي هي شعب من كان أنتم بكشافاتكم لتتقاموا تأباي اندي قبي بلا أمنكم وحوكم اندفر عنا شعبكم لعذب هلا سبت اليوم شعبكم أقلت أتناقفوا واتعقبوا اتكم سايتوا عباية الهليت كما جيشنا وشعبنا كل لدليو دستورنا برئيس إساس اندك كترا
مكتبة زياد 17 سنوات لكوف هلا كم حق حريات للتمنينا هو التمنيكمو حكومة ديمقراطية وطنية أجن أسسي قدرنا من حرية أسك أزي 10 سنة بقي جب بحجلت خضعنا اللي لك بأنديكون لبند عابيكم من فجر جب اتبلو أصبركم أقل صبركم كم أقل نسيو سبت اللي أسكمي دولتو أقل نتحملو وأسكمي دولتو أقل نصبر يوم كفيك كلا تبلو أتا وقراركم لتنصوتا أمعلتا أقل زياد 3 سنوات اتكمتو لناس دستورنا دمان أقل حكومة انتقاليات الديمقراطيات لنتعد أبو اتلجوه جيشنا بقلبه وأهدافه بدستور وطننا أقل تمرح لازمتو الدستور ما تمرحيه أقل عدوى الشعب مقدام معناتو دستور أقل فنجيله شعب وحكومة لهلا دارت قيد لودي مستندتو اللي اتمشنقل عدنا لهلا ديكتاتور حيلة بارودة بيسبت لبل أقل مطالب وأسئلة شعبنا عندك يدا قيس هلا عدنا اتقوي تطور أقل تأسيرر كم إشوخ حتصور بطورة هلا بدستورنا قيد أقل لقبأ قلو وجب التل وقت أفراد جيش دفاعكم كل قبيل اتأكيد منبروت الهلا اتكلو دفاعات لهلا يعقب الجيش سنة بقي قبي قلد وفريهو اتجباب حودام للأتي كبوت شغل اتكدما وبحود من أديكت أفو كليبت حسلادي أقل الهلا عو العداقة كم إيلك هل مستيريكون حسر ماهيت وصلاد ليت عندي قبي قدم كله مسألة حقته كله أسئلة ومطالب جيش أسك الله بليس راكب يهلا مبرحودام لقب أو أفراد من أفراد جيش دفاع إريتريا ولا توكلت درجة الهلو ما من قبو أجنيتهم وسبقهم أقلات نبابرو كادرام يحلو ماهية الدهور درجة مسؤولية الهلو اتورح 1220 دولار شوال أكلي تمتزي خدمة وطن لهلا هي 50 نقفة حتى دولار اتشهر كيلو سكري تمتزي خدمة اندات ماما الجيش لهلا هي 405 نقفة 9 دولار ماهية كورونيل التل وقت أورا بقعي تمتزي منبرو كنا قاليت ان انت قدم واجبات وطنو وقدم مطالب وطنو طول قدم سبت اللي كل اتنبور أقل بلس دفع اندبيلا بملها يقدم هلا أسك أزي من كلمة ألف لبزحو أفراد جيش دفاع إريتريا حقهم قل ركبوا سبتي قدروا من عدهم لجو اللهم مبزحهم اتكل حروبات فراسة تحاربوا شباب إريتريا من أبايل أنقفوتهم من اللهم الصحراء وأبحور لترفوا حونا حودام إيكون مالي الدفاعات مسلكم العلوتهم بزحام من أكي وداي فرروت رحوم لتبطوا قادات براقيد وبطلوني ما اندي ترفو أبتت حيبهم ماهيت مسلها الليت مدحوار اقتصاد أجنيتهم أقل اللي صرفوا سبتي قدروا أنسهم وأجنيتهم وويلدتهم سفر كرم بحملة كذن أقل حالوف ومن أكانت اتقبض عصب كل هاللو حودام إيكون اللي من أقل تتهاقي واتكرسك أقل تعقروا لتحري أمعيت لقارج واقعتو حال أقل تركب ألوغا من قبئ هي اتمحبر ابكرن وقل أقل تهدقتو بو اللهم براءة إيمانهم جلا بعد وشعب شبتهم لسبلهم حيربة وطن قبيلهم قد مهلو لمسلهم لتفنات أكي منبرو تعورام لهلو قوات منقفو وطن مشاكلهم أقل تأمر هليتلو جيشنا أمبر كافية ماهيت اتكدن كرتتب لكم هليكم نأمر حبن وطنكم وشعبكم لقبأكم أنفار منقفو وطن جلا وطن وشعب التبلو أقول كل مشاكل وأكي ميرحات انت تصوركم أقول لما تصرح يتهتقامتو كم هليكم نأمر بزحام أنفار اتفنجيكم بعمر لتقدموا وجلس أنا عافية ومشاكل اجتماعية قبو آمت انتم أمبر رحمة لسه عندك الصبو خدمة للتلالكم هلو كمروم بنا شعب بإيمانو مطوركم تلهلا لكن السلف أقل حقكم أقل بطرلبو مسلوم لهليكم
أنفار منقفو وطن انتم التحال فمرير قبي تحرير وعقب سيادة وطن قياس الألبو أروح قاليام حونا وحواتنا سبت دفعنا حقو إلو كله زعت حرب أقل نسمع ينحزي بقى ألقبا أسباب دنبريين إرثيين أقل تكعي كم يوجب نأكد لكن ميرحي إلى نظام دنبريين أقل كعي حركم إيلبل التحال فوقد أكد أقلنا اللي سبت قاء إسات صورام لهليكم حيث يتفتح ولاد وطن حتى أدى اندقبأكم أكل من تبلو اللي اتمشنقل وطن لهلا ديكتاتور وجماعته اتقدمكم دقيقة ما تقبأكم إيباترو تأمرو مثلنا سبت اللي جيش منقف وطن اتلا سدت وكد اتمطور شعبكم اندبطركم جلاب حقكم وحق قبيلكم كم مديمة للمدناه منكم بإيمان وحطر باقع ونايدنقو بقراركم أقل تنسو نتلاكي لو تخاصم أو تجافي تبقى لي طبعك لو تخاصم أو تجافي تبقى لي طبعك يا تمرد الخرافي وزول بريدك زي ما في ما في ما في زول بريدك زي ما في تخاصم أو تجافي تبقى لي طبعك لو تخاصم أو تجافي تبقى لي طبعك يا زورد الخرافي وزول بريدك زي ما في زول بريدك زي ما في ما في ما في زول بريدك زي ما شلت ريدك في الحنايا شفت فيك أحلام صبايا انت يا ريدي وحب ليك والله صافي زول بريدك زي ما في ما في ما في زول بريدك زي ما في انت لو عارف الحقيقة دنيا غيرك ما بطيقة اصلي سارق في جمالك بهوى في عينيك بريئة بهوى في عينيك بريئة بهوى في عينيك بريئة بهوى في عينيك بريئة صوت المنتدى. وفي ختام ساعة هذا اليوم أعزائي المستمعين نتمنى أن تكونوا قد قضيتم وقتا طيبا معنا. نكرر لكم أمنياتنا وتهانينا بالعيد، كل عام وأنتم بألف خير، وإلى اللقاء في الأسبوع القادم.